السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم قناة ناصر تيفي او بالعربية ناصر محبي الطيور. خوتي درنا لكم déjà vidéo مع خونا الطيب عندها واحد 7 اشهر، يعني حاجة ما شاء الله. كما راكم تشوفوا خوتي، مختص في ترويض جميع انواع الببغاوات، كذلك البيع خوتي، يعني اللي يحب البغاوات يروح يجي عند خونا الطيب. بالمناسبة هاوليك خونا الطيب، السلام عليكم. شفناه يعني في قناة البلاد، شفناه في قناة كذلك الارضيه. الارضيه، يعني ما شاء الله. مرحبا بكم خوتي. الله يبارك. خوتي دوك ندخلوا نشوفوا السلعة اللي عنده في المحل. انسان اللي يحب يشري ولا يحب يروض يجوز عند خونا الطيب هنايا زمرلي. كذلك خوتنا لهنايا ما شاء الله، عندنا الاخ عنده واحد الباب ببغاء بيض الداخل، يعني ما شاء الله. خونا كذلك طيب. محرز. محرز، الله يبارك. محرز وشنو؟ بيطاري داوي طيور. بيطاري، ما شاء الله، الله يبارك. عندنا خونا هدايا. احنا اكتسبنا خبره. دقيقة برك، تدخلي مع هذا خونا. الله يبارك. هادو خوتي تبسه هادو. تبسه، الله يبارك. ربوح. هذا ربوح. ربوح واش عنده؟ قولي واش عنده ربوح. ربوح عنده طفرة، راني داير فيديو في اليوتيوب على الله كل حال في يبارك. la page تاعي، ووليت l'élevage تاعو راهو يسقم في بلاصة قوة تاعي. ما شاء الله. وخونا هدايا يعني راهو يخدم يدخل حاجة. موالف يدخل ثاني المعارض، موالف يدير. الله يبارك. خوتي هادو ناس يعني اللي عندهم خبره كبيرة وما شاء الله راهم يربوا طيور، الله يبارك. اذا هكذايا باش ان شاء الله يعني كي نروحوا لعندهم التبسه راح يتهلاو فينا. نروحوا نشوفوا فهد كذلك، هذا كذلك خوتي. برج بحري. هدايا من Alger Plage. يعني خوتي كان مجموعة الله يبارك ما شاء الله. كذلك خوتنا هاوليك. يحشموا يتخباو. الله يبارك، كذلك اختصاصي في الببغاوات. لان خوتنا الجماعة اللي راهم عند طيب لهنايا كامل يعني يحبوا الببغاء. اذا دوك ندخلوا المحل ونشوفوا واش كاين خوتي، ينتظرونا. سمحوا لي خوتي، هذا كان مخبي لداخل. هذا كذلك من خوتنا تاع تبسه، يعني نحييهم بالمناسبة. هذا كذلك c'est un grand éleveur خوتي، يخدم عنده طيور ما شاء الله. ان شاء الله راهم عرضونا ندير لهم زيارة في تبسه وراح تشوفوا حاجة قوة وقمة يعني خوتي. اذا انتظرونا دوكا ونبداو نشوفوا مع الطيب واش كاين خوتي. طفل صغير كذلك خوتي، يعني الطيور لهنايا ما شاء الله. دوك نبداو مع خونا الطيب خوتي. اذا خوتي نبداو مع اول ببغاء لهنايا عند خونا الطيب، يعني ما شاء الله، الله يبارك. اصبر شوف، اصبر تعال شوف. اذا خوتي دائما مع هذا سي الارا، لا لا ارا خوتي الطيب طيب، يعني ما شاء الله، الله يبارك. خوتي راكم تشوفوا مربي، الله يبارك، الله يبارك، عادي ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. السعر تاعهم طلع شوية. طلع شوية السعر ها. راهو يبدا السعر تاع الارارونا من 30 مليون حتى ل 40 مليون. هاكو تسمعوا خوتي، يعني من 30 مليون حتى 40 مليون. نجوزوا الهدايا خوتي كذلك. هذا النوادر، هذا الملوك. ما شاء الله خوتي، يعني حاجة تحفة وقوه، الله يبارك. هذا الملوك، هذا من عند الببغاء. الله يبارك، مربي عاقل tranquille. هذا الملوك، كيما الملوك هذا راهو ناقص، ما كانش يقدر يبدا سعر تاعو نديرو من 60 مليون حتى 80 مليون. حتى 80 مليون. الواعره كاع 80 مليون. خوتي محبي ال calopsitte، خوكم طيب كذلك عنده ال calopsitte. يعني هذا lutino yeux rouges. lutino yeux rouges. يدير مليون ونص. مليون ونص الكوبله هكذا. الكوبله واجدين تاع خدمة. الله يبارك، تاع خدمة خوتي. عندنا الكابوني خوتي، الكابوني يعني متواجد بكثرة عند الكابوني. على كل حال كاين، على كل حال عندنا الفراخ الصغار ال bébé اللي تحنا بيحو 5 ملايين. 5 ملايين. الكبير شوية 4 ونص، وال sauvage تاعو 3 ملايين. على كل حال ال sauvage ما عنديش. ال sauvage ما. والمجلسي راني موجد فيه حبيبات ان شاء الله. toujours مع ال calopsitte هكذا. هذا ال calopsitte في ال fermier. الله يبارك خوتي. الكابوني كذلك. الكابوني كاين كابوني اللي يهضر. خوتي نصيحة، زوروا المحل. دابا سيمنه. سيمنه هذا يا اخي ماشي كيما الاخر. هذا ماشي كيما الاخر، même هذا معروف عليه في كان متاكد الببغاء ما شاء الله، حتى راه كاين في الاخر تاعو. الله يبارك. واش كان يكون كيما الاخر ولا يكون غالي عليه شوية؟ لا لا، يعني السومه تاعو كيما الكابوني، راهو كيما الكابوني، يعني كيما هكذا يدير 3 ملايين. 3 ملايين خوتي sauvage هكذايا. عندنا كذلك كابوني. هادو الكابوني يهضروا. هادو ما كامل يتكلموا، الله يبارك. السلام عليكم جاكو. اباك يخافوا التليفون. bien sûr الغاشي، bien sûr bien sûr، هرجناهم ساكن. هذا يقول ليش منه؟ هذا الببغاء جاردين، هذا سماوه على اسم واحد العالم اللي اكتشفه جاردن، اسمه العالم هذا. هذا ببغاء جاردين الافريقي، هذا افريقي. الله يبارك، تحفة خوتي. وهذا في الكلام كيفاش؟ قليل كلام، يتكلم واحد maximum 10 كلمات. الله يبارك، ولكن ببغاء الله يبارك شباب شباب. وهكذا شحال السعر تاعو هذايا؟ هذا يبدا السعر تاعو sauvage دوكا راهو من 28. من 28 يلحق حتى ال 5 ملايين كي يكون حبه تهضر كيما هذه تهضر تطلع في اليد تقول coucou. الله يبارك، يطلع في اليد يدير 5 ملايين. 5 ملايين خاوتي، ولكن تحفة شابه بزاف خاوتي، يعني حاجة شابه la couleur الله يبارك. دائما خوتي مع الكابوني حكم طيب، يعني عنده بزاف les gabonais الله يبارك، يعني محبي الببغاوات يعني يزوروا الطيب. عندنا هذا اللي عجبني بزاف خوتي هنايا، ببغاء الشمس. ببغاء الشمس الله يبارك. soleil على كل حال يبدا سعر تاعو من 5 ملايين يلحق حتى 7 ملايين كي تكون حبه صغيرة طير وجهي. الله يبارك ما شاء الله خوتي. سنيدور برك نشوفوا ظهره الشمس. شوفوا خوتي يعني ما شاء الله عنده الاجنحة تاعو يشبهوا للشمس ال soleil. لا الله يبارك تحفة خوتي. هذا اختي شحال السعر تاعو؟ هذا يبدا من 5 ملايين حتى 7 ملايين خوتي، من 5 ملايين حتى 7. هادو ما normalement c'est ال perruche accolée، accolée صح، ال mutation الطفرة الزرقاء. الله يبارك. كاين يصوني على تاع accolé indien واقيلا. كاين ال indien وكاين الافريقي، الافريقي هو رخيص كاع راهو ناقص، وال indien راهو يدير 2 ملايين من الحبة، 4 ملايين الكوبلا كيما هكذا. ال mutation تلقاه 7 ملايين 8 ملايين، كل واحد كاش يبيعو، يلحق حتى 10 ملايين الكوبلا ما شاء الله. دائما خاوتي مع الكابوني، يعني وين دارو كاين الكابوني خاوتي، كذلك كابوني اخر لهنايا الله يبارك. اذا نجوزو ال calopsitte toujours، ال calopsitte في ال face blanc هاولي الله يبارك. ال calopsitte face blanc خاوتنا راهو يدير 1,800,000 الكوبلا، 1,700,000، كل واحد كاش يبيع على كل. الله يبارك. هنا في ال blanc، هذا في الالبينو، في الالبينو، albino yeux rouges كيما هكذا تلقاه يدير 3 ملايين الكوبلا. 3 ملايين الكوبلا الله يبارك. الله طيب. ثاني la dernière fois شفت عندك وصاوني ناس اسمه اليويو سينيغالي. اليويو راهو ناقص، راهو ناقص. عندنا كذلك toujours في ال calopsitte خاوتي. عندنا هذا فرخ ولا هذا مسكين كان مريض، كان عنده السوسه في الريش، الريش تاعو كان كاع كاسد، عاودنا ديكليميناه ورحنا معاه الدواء ويطلع بالزعكه خاوتي، يعني الله يبارك راه يطلع. هذا واش من راس؟ هذا ال conure. ال conure هذا يعني شباب بزاف الله يبارك. نروحوا شوفوا خوكم طيب خوتي، يعني يعني راهو يمشي معنا خوتي، يعني راهو معنا. نكملوا مع ال calopsitte، نطلعوا ال perruche. عندنا كذلك toujours في الالبينو خوتي. اذا ومن بعد نروحوا لل perruche خوتي. هادو anglais في la race، anglais في la race كاين les couples الله يبارك. شوفوا خوتي بسم الله ما شاء الله خوتي، هادو les couples اللي نحسب فيهم 3 ملايين les couples، كل واحد كاش يبيعهم ويقدروا يلعبوا. لقيتهم في السوق حتى 14 12 13 15، يعني كل واحد كيفاش. ودائما نقول لهم باللي خوتي فيهم les races. Ordinaire راح يكون كيما نقولوا كلاسيك رخيص بزاف، ولكن la race خوتي راح تكون غالية. هذه كوبله راهي شغل حبه تخدم ما يديرها هكذا الله يبارك. يعني c'est bon هادو ما يعني اللي يديهم راح يخدم بهم direct، toujours في ال anglais يا اخي. الله يبارك. C'est dommage يعني اللي يديهم هادوما يخدم بهم directement. عندنا هنايا toujours في ال anglais هكذايا. هذا في ال calopsitte، ال calopsitte يعني في ال ordinaire عادي. الله يبارك. وهذاك هذا normal، هادوما ال ordinaire هدايا d'accord خاوتي، وهدايا ال ordinaire العادي يعني نلقاوه partout هكذا خوتنا. باش ما تقولوش نسيناكم محبي طيور الزينة خوتنا. الادوية مع خونا الطيب. خوتي dressage راكم تشوفوا يعني بلا ما dressage 600,000 fixe. Bon دوك معليش دوك dressage شحال راح يقعد عندك ال perroquet؟ كل perroquet شحال يقعد؟ دوك انا عندي la charge راني معمر بال perroquet مانيش نحكم صح. دوكا كاين les perroquets اللي يقعد يومين، كاين ال perroquet يقعد 5 ايام، كاين يقعد 6 ايام، كل perroquet شحال يقعد على حسب ال caractère تاعو. رانا درناه 600,000 fixe خاطر كنا دايرينو سومه ولاو يصراو لنا المشاكل بزاف. فيها مشاكل بعض الناس كيما نقولوا نجيب perroquet تاعو ونقول له انا سومه هذيك وبغيت نلقى perroquet صعيب، ما نقدرش نتراجع في الهضرة تاعي، نلقى روحي خدمتو باطل، خدمتو باطل 300,000 من 300,000 ما درنا والو، غير الخدام يديها. صح. ولكن خاوتي انسان كي يجيب حاجة كيما Bon في ال perroquet يعني كل انواع كيما جو كيما هدايا كيما ال gabonais. لا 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 لا، ال ararauna هكذا dressage تاعو كيما هكذا، dressage تاعو 2 ملايين لا كان sauvage. 2 ملايين. خاوتي هذاك مليون. مليون. والامازوني مليون. الامازوني مليون خاوتي، الله يبارك. ما شفناش هذوما، دوك ندخلوا هذوما ما شفناهمش خاوتي، كذلك هذوما الله يبارك خاوتي. هذا ال cacatoès live jaune، فيهم هنا كل حد deux races، هو فيه trois races، انا راهم عندي deux races. هذه la race العاديه. العاديه. وهذه اللي منا la race اللي عنده ال bleu هذاك فوق عينيه. صح. هذايا عنده ال bleu ويجي grande taille يعني خوتي ما شاء الله. يعني كي تجوز لهنايا شغل راكم في jardin d'essai، صافي un grand plaisir. تاعو كيما تشوفوا هكذا من 20 مليون حتى 30 مليون. 30 مليون خوتي، يعني راكم تشاهدوا حاجة قوه، الله يبارك. زيدوا الان ندخل لكم العيادة هكذا. العيادة جديدة هذه عندنا خدمنا système عيادة خوتي ماشي هكذا برك كيما نقولوا احتراف ان شاء الله. الله يبارك. العيادة نقدروا بعض المشاكل كيما نقولوا kyste في العين ولا هذيك نقدروا نحوها الحمد لله بفضل الله. نحينا شحال من واحد، شحال من طير داويناه رجلينا له الاخر. عندنا كاين اللي راهم مرض، كاين اللي راهم تحسنوا. الله كيما هذا الله يبارك. جاو كاع امراض هادو جاو في حاله. وهذا هو ان شاء الله هذا هو الطبيب، هذا هو الطبيب تاعنا. بيطاري هذا ماشي vétérinaire، ماشي بيطاري. L'expérience تاع التربية هي اللي رجعت. بارك الله. ولينا كي نشوفوا الطير على بالنا باش راهم. L'expérience تاع خوتي والناس الحمد لله. هادو ما كامل تاع ناس جابوهم يداويوهم يعني راكو تسمعوا. اذا الناس عندهم ثقة، كاين نحسبوا يعني باش تعرفوا فقط. ها واحد عندنا، هذا الثاني، هذا كذلك راه مريض ثالث، هذا رابع، خامس لهنايا، عندنا سادس. كل واحد يعني عندنا هاوليك يوي سينيغالي كذلك عنده kyste في عينه هذاك. الله exactement خاوتي، شوفوا هاوليك عنده kyste في عينه وراهم يداوي فيها خاوتي. يعني عندنا كذلك هذاك problème stress، هذا شوفوا خاوتي يعني stress كيفاش يولي يترعد يولي يعني. شوفوا خاوتي صدرو راه بدا يخرج في ليفلين، راه بدا يخرج ما شاء الله. يعني الله يبارك. عندنا هذا هو بوزا تاع نبيل نقولوا له راه واجد، راه واجد الله يبارك. التيمني راه الحمد لله الله يجيك. يعني اذا راكم تشوفوا يعني عندنا هذا مسكين، هذا يا لهنايا هذا l'état تاعو راه قراب من الحمد لله تحسن. حاشاك شوف الوسخ تاعو هنا، شوف حاشاكم، شوف الدم هنا تاعو راه الحمد لله. كان يزك حاشاك غير الدم، غير الدم. دوكا راه لاباس، الان راه لاباس، راه يتحسن خوتي. اذا ما شاء الله الحمد لله. هكذا ما فطن كان راقد، دوكا راه ça va لاباس يعني صافي un grand plaisir. ودوك هكذا هنايا كي داويهم كيفاش الاسعار يعني كيفاش كيما هذا كل واحد كيفاش على حسب الدواء اللي نديروه، على حسب الوقت كل واحد كيف. المهم حنا ال maximum كاع الغالي في الدواء مليون تسمى اللي يكون فيه يكون état grave، يكون فيه opération، فيه كاين اللي نفتحوه. كنت تسمعوا خاوتي يعني تلحق حتى l'opération. ودوك خاوتنا ال gabonais الاخر راهو يدير 3 4 ماشي خسارة يعني كي تخسر عليه مليون ويعيش لك. يعني تقول دوك يروح لل gabonais يعني تاع 500، كاين اللي مربيين خاوتي اللي يهضروا يلحقوا 10 15 20 ماشي خسارة في 20 مليون راح تداويه ويولي كيما كان خاوتي. وحبيبنا toujours مع الله هنايا. وعلى كل حال خاوتي كاين طيور اللي ماتوا جابوهم في حاله. صح. ماشي ناكدوا على الناس، ماشي لازم تجيبوا لنا حنا، ادوا لاي واحد انسان يكون مختص في الطيور مليح ويخدم مليح ادوا له. على كل حال خوتي ما تخلوش الطير تاعكم حتى يوصل لمرحلة تاع الموت ومن بعد تديروا به. صح exactement يعني في جميع الطيور. انا ماتوا لي 3 طيور عندي، mais 3 طيور هادو لحقوهم في مرحلة تاع موت الله غالب. وما من خاوتي ننصحكم حاجة، الفرخ الصغير نيفيتو واعر بزاف. الفرخ الصغير لازم تشروه sauvé، ياكل الزريعه ياكل ال maïs و la santé تاعو ما شاء الله. كيما هكذا هاهم ليك انا هادو تاوعي جبتهم دخلتهم direct البيطره، راني معاهم بالدواء و sauvé فيهم باش نحي لهم المشاكل اللي كانوا فيهم. الحمد لله هاهم ليك ياكلوا الزريعه ياكلوا ال maïs، la santé تاعهم ما شاء الله. Mais خاوتنا ما ديروش هكذا تروحوا تشرو عند n'importe واحد، لا تشرو فرخ صغير وتدوه وما توقفوش معاه مليح. راح يعني تقدر يومين 3 ايام يموت لكم يعني واعر بزاف. يا خوتي نصائح من عند اخوه يعني اللي يربوا ما شاء الله، خوتي اللي عندهم خبره. النظافة، النظافة. عندنا كذلك l'arrière-boutique يعني وين تدريسي خوتي. هذه يعني باش نقول لكم المكان تاع ال dressage وتشوفوا واش مازالوا يعني في الببغاوات، نديروها لكم كذلك جزء ثاني خوتي هكذايا باش نخلوكم تروبوزيو شوية يعني ما شاء الله. نشوفكم في الجزء الثاني خوتي.